Alors, la plasmolyse, tout simplement, ou l'état cellulaire résultante ou la résultante d'une perte d'eau. Donc, ملي الخلية كتبدا تفقد الماء. Donc, il faut noter que la plasmolyse ou l'état cellulaire, ce qui nous intéresse, ou la perte d'eau par une cellule végétale ou l'animal, المهم ما يهمناش, au niveau de ces vacuoles, المهم هما les vacuoles كما كتلاحظوا معانا. Elle est provoquée par le phénomène d'osmose. شكون هو هاد l'osmose؟ هو واحد الظاهرة اللي كتوقع بسبب la différence de concentration des milieux intra et extracellulaires. Donc si le milieu extracellulaire est plus concentré, donc hypotonique, la cellule végétale va être plasmolysée. Donc il perd une partie de l'eau qui contient sa vacuole qui va rejoindre le milieu extracellulaire. Donc nous كنقصدوا بهذا الشيء tout simplement أن الخلية حنا دابا ce qui nous intéresse كدي chimiste هو أن لا سيلول ديالنا يقدروا يوقعوا لها بزاف ديال الاحتمالات. دونك تقدر تكتسب الماء كما تقدر تفقد الماء. دونك هنايا كيكون عندنا الفاكيول qui contient le H2O دونك يقدر لو يخرج على برا. دونك في هذه الحاله الخليه ديالنا غادي تبدا تفقد الماء، يعني غتبدا تنشف. دونك فاش الماء كيخرج لنا على برا هنايا كنسميو سيلول اون بلاسموليز. فوالا الماء لان الخليه كتبدا تنشف. كاين عاوتاني الحاله الثانيه هي ملي يوقع العكس، يعني الخليه ديالنا تبدا تكتسب الاش دوزو. دونك هنا غادي يبدا يدخل ليها الماء. فاش الخليه كيبدا يدخل ليها الماء لافاكيول ديالها، هذه اللي كتسمى لا سيلول تورجيسونت. فوالا دونك هذه هي الملاحظه الاولى، الفرق ما بين سيلول بلاسموليزي qui est pauvre en eau, en H2O, ou une cellule qui est turgescente qui est riche en H2O. Bien sûr قداش ما دخلينا الماء لا سيلول قداش ما لا سيلول كتكون فوالا كتكون ريش en H2O وكتكون والفاكيول كيتنفخ كيتغونفلا. دونك سي سكون ابل لا turgescence. La cellule كتسمى turgescente. C'est bon. Donc غادي ندوزو دابا الديابو الثاني est placé dans un milieu très concentré. ملي كنحطوها في واحد الوسط، دونك هنا كنهضروا على لا نوسيون دو كونسونطراسيون غادي نحتاجوها بزاف في لو بروميير اكزرسيس دو لا سيري. دونك ملي كتكون عندنا لا سيلول très concentré، ملي كنحطوا لا سيلول مثلا هذا هو لو ميليو رياكسيونيل. غادي نشدو هاد لو ميليو رياكسيونيل وغادي نديرو فيه واحد لا سيلول فيجيتال. دونك الا كان هاد لو ميليو هذا très concentré، يعني التركيز ديالو طالع، سي مرتفعه بزاف، il entre en plasmolyse، il perd de l'eau. دونك الا كنا مدورين بها واحد المحلول اللي هو الا درناها في وسط واحد لا سوليوشن اللي هو très concentré، شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان داك الماء اللي في وسط لا سيلول كيخرج، يعني بحال قلتو لا سيلول كتبدا تنشف. وعقلوا على هذه القاعده هذا ولا هذه لا لوا ان الاش دوزو كيمشي من الميليو دوليي يعني اللي موان كونسونطري الميليو بلو كونسونطري. سي بون.
عكس الا حطيناها في واحد الميليو اللي هو موان كونسونطري يعني ان ميليو دوليي شنو غادي غادي يطرى لنا لو فينومين ديال تورجيسونس وغتولي عندنا لا سيلول تورجيسونت دونك الاش دوزو كيخرج من لا سيلول ديالنا دونك عندنا هنايا 3 ميليو وهاد لي ميليو هادو ils dépendent de la concentration عندنا ان ميليو اللي لا كونسونطراسيون ديالو ناقصه وعندنا ان ميليو اللي لا كونسونطراسيون ديالو نقولوا مويان ما ناقصه ما طالعه وعندنا واحد لا كونسونطراسيون اللي واحد الميليو اللي لا كونسونطراسيون ديالو طالعه دونك ثلاثه كونسونطراسيون فوالا موان كونسونطري دونك غادي نكتبو هنا موان كونسونطري نسميو هذا équilibré يعني بحال نسميو هذا بلو كونسونطري شنو كيتسمى الميليو موان كونسونطري كيتسمى ان ميليو hypotonique équilibré كيتسمى iso c'est-à-dire même concentration isotonique ou plus concentré كيتسمى hypertonique donc la cellule ديالنا الا درناها في واحد لو ميليو qui est très concentré شنو كيطرا كطرى لنا لا سيلول كتبدا تفقد الاش دوزو à travers bien sûr les membranes ولو فاكيول ملي كتفقد الاش دوزو شنو كنلاحظوا لا فاكيول ولا لو فاكيول كيصغر الحجم ديالو عكس الا حطيناها في واحد الميليو اللي هو تري كونسونطري بحال مثلا هنا دونك الا حطينا لا سيلول ديالنا في ان ميليو اللي هو موان كونسونطري فشنو كنلاحظوا دونك موان كونسونطري كنلاحظوا ان لا فاكيول كيرتفع كيتنفخ وبيان سور هاد لا فاكيول كيتنفخ باش بسبب ان الاش دوزو كيدخل هنا اون رومارك بيان دونك في الحاله الاولى الاش دوزو كيهرب من لا سيلول وفي الحاله الثانيه شنو كيطرى الاش دوزو كيدخل لا سيلول et donc ça dépend du milieu bien sûr donc ce qui nous intéresse حنا هو امتى كتوقع لا بلاسموليز وامتى كتوقع لا تورجيسونس donc la plasmolyse tout simplement كتوقع في un milieu donc نبداو بلا تورجيسونس ولا لا بلاسموليز كتوقع امتى في واحد الميليو اللي هو donc خصني نربط البلاسموليز مع الميليو qui est très concentré c'est-à-dire hypertonique donc الا حطيت لا سيلول في ان ميليو hypertonique كتوقع لا بلاسموليز الا حطيت لا سيلول في ان ميليو اللي هو hypotonique كتوقع ليا لا تورجيسونس فوالا دونك نعاود نرجع نفكر بداكشي بلا ديفينيسيون اللي بدينا فيها في الاول دونك لا بلاسموليز كيوقع ليا في hypertonique لا l'équilibre كيكون في isotonique donc لاحظوا معايا هنا donc cellule en plasmolyse lorsque le milieu est hypertonique شنو كنقصدوا بhypertonique tout simplement كنقصدوا بها ان لا كونسونطراسيون طالعه بزاف isotonique كنقصدوا بها ان لا كونسونطراسيون موين ما طالعه ما هابطه يعني ما بين وبين hypotonique كنقصدوا بها ان لا كونسونطراسيون لي ميليو لي موان كونسونطري يعني لا كونسونطراسيون هابطه بزاف tout simplement d'épiderme de fleurs de tulipe jaune etc donc غادي نحاول ندير واحد الشيما ديال l'exercice donc غادي نشدو دي فراغمون بعض القطع من الفلور ديال الورده ديال التوليب ونحطوهم في 10 ديال الكيسان donc 1 2 3 4 5 6 7 8 9
et 10. Donc غادي نحاولوا نوطيو لي مو كلي ديالنا. دونك عندنا divers d'eau ها هما سي بون حنا مثلناهم divers de montre qui contiennent des solutions de saccharose. دونك هادو كلهم فيهم واحد لا سوليسيون ديال السكاروز. دونك نوطيو ان لا سوليسيون د السكاروز مثلا هو هذا كلهم contient solution de saccharose. هاد لو جونغ ديال لي زيكزيرسيس كيبغي خصني ضروري نعرف شنو هي لا ناتور ديال هاد السكاروز. وهادشي علاش بينا ان هاد السكاروز هذا سي اون موليكول اورغانيك كي سولوبل. يعني شنو كنقصدو بسولوبل؟ يعني كتذوب ولكن نون ايونيزابل. مي حنا سكي نوز انتريس هنا هو الي نون ايونيزابل. هاد لانفورماسيون هادي غادي نحتاجوها بشده باش نجاوبوا على واحد لا كيسيون. دونك سي اون موليكول كي نون ايونيزابل. شنو كنقصدو بنون ايونيزابل؟ مثلا نعطيكم ان اكزومبل سي اش 4 الي ايونيزابل ولا نون ايونيزابل؟ واش عمركم ستو سي اش 4 مثلا كيعطيني سي اش 3 بلس اش موان؟ يعني ما كيعطينيش دي زيون سي بون. وهادشي بيان سور راجع لي فورس ديال لي ليزون، راجع للمومون ديبولار، بليزيور فاكتور اللي كيأثروا. مثلا لا ليزون ما بين سي و اش سي اون ليزون كما تعرفنا في السنوات اللي فاتوا انها سي اون ليزون كوفالونت سي بون، سي اون ليزون كي اي فورت. دونك كنقولوا ان سي اش 4 الي نون ايونيزابل سي بون. هذه الملاحظه الاولى. de concentration croissante. احنا هنا غاديين وكنزيدوا في لا كونسونطراسيون. دونك croissante c'est-à-dire هنا قلتو بحال عندنا سي 1 هنا سي 2 سي 3 سي 4 سي 5 ونتوما غاديين جوسكا سي 10. وكنلاحظوا اننا ما حطنا غاديين في هذا لو سونس هذا وكنرفعوا التركيز. يعني بحال قلتو هذه واحد ليكسبيريونس. بيان سور شنو هو لا كونسونطراسيون اللي كنرفعوا منه؟ هو لا كونسونطراسيون بيان سور دو ساكاروز. التركيز ديال ساكاروز اي كرواسونت. يعني من الكاس الاول للكاس الاخر فوالا التركيز كيرتفع. عندنا واحد الفاكتور اخر اللي غنحتاجوه حتى هو لا تمبيراتور égale 17 degrés. On compte dans le champ du microscope le nombre de cellules وغادي نشوفوا. دونك هنايا في هادو درنا شنو؟ درنا لي سيلول ديالنا. نديرو هادو هما لي سيلول مثلا. غنشوفوا شكون هما لي سيلول اللي تبلاسموليزاو وشكون هما لي سيلول اللي وقعت لهم لا تورجيسونس. يعني شكون هما لي سيلول بلاسموليزي ولي سيلول، يعني شكون هما لي سيلول اللي اكتسبوا الماء وشكون هما لي سيلول اللي فقدوا الماء. فوالا دونك شكون هما لي سيلول اللي تغونفلاو يعني اللي وقعت لهم فينومين ديال بلاسموليز وشكون هما لي سيلول نون بلاسموليزي بيان سور. دونك لاحظوا معايا هنا هادشي علاش قلنا نون بلاسموليزي c'est-à-dire que ce sont des cellules اللي هما turgescentes. Alors le dénombrement se faisant sur un total يعني خدمنا على 25 cellules on obtient les résultats suivants. donc واضح دابا واضح ليكزيرسيس ياك؟ دونك غادي نشوفوا درنا هاد الخلايا في هاد الكيسان هادو وغنشوفوا شكون هما الخلايا اللي غادي يبداو يتنفخوا وشنو هما الخلايا اللي غادي يبداو يتفشوا. فوالا هادشي اللي درنا في ليكسبيريونس. دونك غادي ندوز دابا ياك واضح ليكزيرسيس حيت سي تري انتريسون نفهموا ليكزيرسيس باش نجاوبوا عليه بكل بساطه. دونك ها هما النتائج اللي لقينا. Voilà. Donc ça dépend de la concentration du saccharose. نتأكد واش كيبان مزيان. فوالا كيبان. دونك هنايا شنو كنلاحظوا؟ de haut vers le bas la concentration elle est croissante. ولاحظوا l'unité c'est le gramme par litre. يعني c'est la concentration massique. La concentration augmente. Cela veut dire que le nombre des cellules plasmolysées حتى هو augmente.
نسميوه NP. le nombre des cellules plasmolysées il augmente. وهنا غادي نستحضروا الشيما ديالنا باش نزيدو نربطو ما بين الاحداث. دونك نعاودو نفكرو بشنو هي اون سيلول بلاسموليزي. Voilà, Amado. Donc, cellule plasmolysée. Monsieur Oui, Monsieur oui, تفضلي. تفضلي حسنا. وي علاش درتي السهم ديال الكونسونطراسيون الفوق؟ لان لا كونسونطراسيون مسيو غادي علاش درتي داك السهم ديال الكونسونطراسيون الفوق؟ ديال الكونسونطراسيون لان كيتزاد. دابا لاحظي في الاول شحال كانت عندك 34 68 102 يعني ما حدي كنطلع كنهبط في التحت التركيز كيتزاد يعني لا كونسونطراسيون الى كرواسون دو فيغ لو با سي بون. واضح. لا ولاحظي معايا شنو عندك هانتي 34 68 102 ياك التركيز غادي وكيتزاد. وي غير هذاك السهم حيت شتو طالع قلت زعما واش لعب. لا لاحظي السهم شوفي لاحظي السهم الكبير لاحظي السهم الكبير يعني شنو كنقصد واخا كنقصد هنا دو هو فيغ لو با هو السهم الكبير شتي يعني في هاد يعني ما حدي كنهبط لتحت شنو كيطرى التركيز كيتزاد داكوغ. لو كانوا عندي مقلوبين هادو وكانت عندي مثلا لو كانت عندي 34.2 160.4 ايتترا دونك انا غندير سهم للفوق وندير ان التركيز كيتزاد. دابا السهم قصت به يعني كنقراو الطابلو من الفوق لتحت سي بون. واخا شكرا. اوكي مرحبا. الوغ شنو كنلاحظوا غير باش نفهموا مزيان شنو طرا في هاد ليكسبيريونس. الكاس الاول نرجعوا دونك نمشيو للكاس الفير الاول ياك حطيناهم في 10 الكيسان. الكاس الاول لاحظنا ان حتى شي سيلول ما تبلاسموليزات زيرو يعني لي سيلول كلهم بقاو في الحجم الطبيعي ديالهم. ساشون بيان كو ردوا البال معايا شنو هي سيلول اون بلاسموليز يعني واحد لا سيلول اللي كتفقد الماء. بيرت بلاسموليز ربطوه ب بيرت دو H2O d'accord. Plasmolyse ربطوها ب perte de H2O. Perte de H2O cela veut dire شنو غيطرى للفاكيول. الفاكيول غادي يتيغونفلا يعني العكس ديال غونفلي يعني غادي يصغر يعني فوالا بلاسموليزي يعني خليه اللي كتفقد الاتش دوزو. الوغ في الكاس الاول شحال عندي في لا كونسونطراسيون la concentration bien sûr massique عندي 34 C donc نسميها CM 34,2 غرام بار لتر دونك هذه نسميها CM1. الكاس الثاني حتى هو لا ميم شوز مازال ما بلاسموليزاش ولكن اون فوا وصلت لواحد الحد ديال une fois رفعت لا كونسونطراسيون دونك سي ام 3 كتساوي شحال 102.6 غرام بار لتر. فشنو لاحظت ان الخليه شنو طرا لها الخليه صغار الحجم ديالها. هاد الصغوريه ديال الحجم شنو كتعني هي اصلا باش كانت منفوخه باش كانت عامره بالاش دوزو مي اون فوا رفعت لا كونسونطراسيون شنو طرا الاش دوزو خرج على برا باش يتخلط مع السكروز سي بون باسكو هاد الكيسان كلهم عامرين بالسكروز. دونك لاحظت انه شحال من سيلول اللي وقعت لها الظاهره 5. ابري وصلنا عاوتاني زدنا في لا كونسونطراسيون
jusqu'à 136. Donc 136,8 grammes par litre. لاحظنا انه شحال من سيلول اللي وقعت ليها لا بلاسموليز. دونك هنا 5، هنا زدنا ل 18 سيلول كي بلاسموليزي. لاحظنا ان 18 الخليه نقص ليها الحجم ديالها، ونقصان الحجم بماذا كنربطوه تو سامبلومون بفقدان الماء. وهذه هي الظاهره فينومين اللي كتسمى البلاسموليز. فوالا وحنا غاديين et ainsi de suite. Donc كنلاحظوا انه plus on augmente la concentration, les cellules, le nombre des cellules plasmolysées augmente. هذه هي لا رومارك بكل بساطه. Alors شنو هي la première question? Représenter schématiquement donc représenter schématiquement l'aspect d'une cellule plasmolysée et d'une cellule turgescente. On considérera que les cellules de Tilip ont le même aspect général que la cellule d'oignon. Donc là, tout simplement c'est une question de biologie ou la réponse ديالها راه هي هذه اللي درنا هنا. Voilà هي هذه. Donc la première question احنا مثلنا بعدا شكون هي une cellule plasmolysée. Donc هما هادو. Donc une cellule plasmolysée qui est pauvre en H2O ou une cellule qui est turgescente qui est riche en H2O. Donc plasmolysée الفاكيول ديالها صغير، turgescente الفاكيول ديالها كبير tout simplement. Donc حتى لهنا ما كاينش بروبليم. Après la question suivante, représenter graphiquement l'évolution du pourcentage des cellules plasmolysées en fonction de la concentration molaire du milieu. هنا s'il vous plaît غادي تسطروا معايا على ديك لا كونسونطراسيون مولير باسكو هو عاطينا دي كونسونطراسيون ماسيك. دونك غادي نحاول نكوبيي لا كيسيون. Voilà, donc représenter graphiquement l'évolution du pourcentage des cellules plasmolysées. En fonction de quoi? En fonction de la concentration molaire. Donc la première question فقط ندور عليها باش تبان مزيان. هي voilà هي la première question. Donc شكون هما لي موts-clés في la première question? Le pourcentage des cellules plasmolysées en fonction de quoi? De la concentration stromale molaire. Voilà. Donc شنو كنقصدو؟ دونك انا غادي نديرو تو سامبلومون واحد لاكس ديال لي زوردوني اللي غتكون فيه شنو؟ لا كونسونطراسيون مولير c'est-à-dire مول بار لتر l'unité ديالها. وهنا غادي يكون عندنا لو نومبر دي سيلول plasmolysées. Voilà. Et donc après la représentation غادي نلقاو واحد لا كورب اللي داير بحال هكا.
فوالا ها هو لا كورب. بيان سور خصو يترسم على بابي مليمتري باش يكون دقيق باش يعطينا دي فالور، لاننا غادي نحتاجو ضروري غنحتاجو لا كورب باش نجاوبو على دوطخ كيستيون. اون بليس دو سا غادي نحتاجو لواحد العمليه واحده اخرى اللي هي غادي نحولو لي كونسونطراسيون ماسيك لي كونسونطراسيون مولار. Alors, comment on peut transformer une concentration massique à une transformation molaire? شكون هي العلاقة ما بيناتهم؟ فوالا دونك هو ان طابلو اللي تدارت فيه العملية ديال التحويل. دونك شنو هي العلاقة ما بين لا concentration massique et la concentration molaire؟ Donc lorsqu'on parle de la concentration, il existe deux types. Il y a la concentration molaire ou il y a la concentration massique. شنو الفرق ما بين المولار والماسيك؟ La concentration molaire هي كنحسب ان نومبر دو مول في ان فوليوم، كنحسب شحال من حبه كاينه في واحد الحجم معين. بينما الماسيك كنحسب شحال من غرام في ان فوليوم بيان ديتيرميني. اي بيان سور دونك هذه هي السي ام، سي لا كونسونطراسيون ماسيك. شنو هي العلاقه ما بيناتهم؟ دونك تو سامبلومون سي كتساوي ان هي شحال. دونك كنعرفوا ديجا ان الان ما هي الا بوتيت ام sur grand M, et donc tout simplement غادي نعوضوها petit m sur grand M, voilà, fois V. alors إلا خدينا هادو كما غتلاحظوا معايا هذه هي السي ام، وبالتالي السي كتساوي لا كونسونطراسيون molaire, la concentration massique divisée par la masse molaire. Et donc كيفاش درنا حولنا هذه tout simplement par une simple application numérique. donc غادي نعطي un exemple كيفاش استخدمنا الكونسونطراسيون ماسيك الاولى وحولناها للكونسونطراسيون مولير. donc on a C égale Cm sur M. et donc tout simplement مثلا الحالة الأولى في الكاس الأول نقولوا أن C1 كتساوي لا كونسونطراسيون ماسيك اللي هي 34,2 divisé par la masse molaire. je sais pas واش عطينا la masse molaire ديال السكروز ولا لا، ضروري خصو يكون عطيها لنا. عطانا لا ستركتشر ديالو السكروز ها هو. دونك غادي نحاول ندير ليه كوبي كولي. دونك ها هو السكروز الا لاحظتوا انا حطيته فوق لا كورب. دونك عطانا لا فورمول ديالو وحنا غادي نحسبوا ليه لا ماس مولير ديالو. alors comment on peut calculer la masse molaire du saccharose? je pense que c'est très facile. alors la masse molaire ديال C12 H20 en 11. donc la masse molaire ديالو tout simplement هي 12 multiplié par la masse molaire ديال الكربون اللي هي 12 plus 22 multiplié par la masse molaire de l'hydrogène il y a 1 plus 11 multiplié par la masse molaire de l'oxygène il y a 16 tout simplement. donc on va démontrer que la masse molaire
ديال السكروز. est فوالا égal à 342. تري بيان. هادي ياك 340 شحال لقيتو 342. Égal. تري بيان هي هادي، ها هي النتيجة لقيناها هنايا ديجا. فوالا دونك سي 342 غرام بار مول. دونك غادي نقسمو هادي 34,2 ديفيزي بار لا ماس مولير اللي هي 342,3. اي دونك شحال غنلقاو في السي ان؟ حسبوا هادي سيل فو بلي. غادي نديرو غير وحده باش ما نضيعوش الوقت، هي باش نفهمو كيفاش تحسبات وحده ومن بعد صافي لي زوط راه ساهلين. حنا دابا خدامين على هاد الاولى هادي. C'est égal à 0,1. تري بيان اللي هي 0,10. اي دو لا ميم مانيير دونك غادي نحولو كاع لي كونسونطراسيون ماسيك لي كونسونطراسيون اللي هما مولير، وفينالمون غادي نلقاو واحد لا كورب اللي داير بحال هكا ولا غادي نستخرجو منو بزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك حتى لهنا مزيان ياك، با دو بروبليم. Non, si. تري بيان. الوغ وي أستاذ، ولكن بالنسبة لذاك الجرافيك اها وكيلا راه قلبتيهم. شكون اللي قلب؟ درت وي تري بيان. قلبت انا اللي قلبت داك الكراف اللي رسمت، قلبت درت التركيز الفوق ولو نومبر لتحت. وي سي بون دونك ماشي مشكل. خصهم يكونوا متعاكسين. ماشي بالضروره نديرو لي نومبر دي سيلول الفوق، ولا نقدروا نديرو لا كونسونطراسيون الفوق ولو نومبر لتحت، يعني ماشي بالضروره ماشي شرط. ولكن لا كوب غادي تكون مختلفة. اي غادي تكون مختلفه بيان سور. الا در لا كوب غتكون مختلفه، ولكن راه غتعطينا نفس لي دوني المعطيات اللي بغينا نستخرجوا. بيان سور غتكون لا كوب مختلفه، ولكن غتعطينا نفس المعلومات اللي بغينا نخرجوا. سي بون. ولا نشوفوا هنا اون فونكسيون دو لا كونسونطراسيون مولير. تري بيان. دونك على حسب السؤال représenter graphiquement l'évolution du pourcentage en fonction de x. يعني ديما الاكس هي اللي كتكون ياك، هي اللي كتكون في لاكس دي زابسيس. تري بيان هي هذيك. فوالا دونك صحيح خصنا نديرو لو نومبر ديال لي سيلول بلاسمونيزي الفوق ولا كونسونطراسيون لتحت. سي بيان. الوغ دونك هنا غادي نديرو لو نومبر ولتحت يكون لا كونسونطراسيون. le nombre de cellules plasmonisées, on a la concentration en mol par litre. Nous la question suivante. On considère que la solution est isotonique au contenu cellulaire. Donc 50% des cellules sont plasmonisées. Déterminer graphiquement la concentration molaire. Donc on va screener la troisième question. Donc, troisième question. On considère que la solution est isotonique. Voilà, je trouve qu'un isotonique. C'est-à-dire que 50% ديال باش كيكون واحد ليكيليبر. تري بيان واحد ليكيليبر، يعني الماء ما داخل ما خارج، يعني في هذه الحاله هذه 50% دي سيلول هما اللي غادي تكونوا بلاسمونيزي. دونك نعاود نفكر بواحد الشيما اللي كتفرق لنا لي ديفيرون تيب ديال لي ميليو.
فوالا. دونك الحاله الوسطانيه هي الكا ديال ايزوتونيك، يعني كيكون عندنا ان ايكيليبر. دونك ليكيليبر يعني ما كايناش اون ديفيرونس ما بين الميليو اكستيريور، كيكون واحد ليغاليتي، نفس لا كونتيتي اللي كتدخل ديال الماء هي نفس لا كونتيتي اللي كتخرج. دونك غادي نرجعوا نسكرينيو لو غرافيك ديالنا باش منو نحاولوا نستخرجوا لا بون ريبونس. Voilà. Donc à partir du graphe, شنو كنقصدو ب 50% des cellules sont plasmolysées. نحاول نكبر الجراف شويه. Voilà. دونك امتى غادي نقولوا؟ لاحظوا فقط العبارات اللي كاينين هنا غادي نحاول نترجمهم للمعادلات. شنو كنقصدوا ب 50% des cellules sont plasmolysées. شنو كنقصدوا بها؟ شحال عندنا من سيلول في التوتال دابخي لي دوني د ليكزيرسيس؟ دابخي ليكزيرسيس on a combien de cellules؟ شحال هو المجموع ديال لي سيلول يعني؟ 25. Très bien. Donc on a 25 cellules. يعني الا بغينا نخرجوا 50% ديال لي سيلول شحال هو؟ 50%. شحال هي 50%؟ هي 25 fois 50 ياك divisé par 100 tout simplement. donc هي tout simplement هي 25 يعني النص ديال 50% سون بلاسموليزي. يعني شحال هي tout simplement؟ هي 50 في 1 على 2. علاش 50 في 1 على 2؟ لان 50 هي 5 على 10 و5 على 10 هي 1 على 2 tout simplement. donc شحال غتعطينا؟ 12,5. دونك غادي نمشي لا كورب. سي بون واضحه شنو هي 50؟ 12,5 سيلول. دونك كنجي لهنا تو سامبلومون شنو كنلاحظ؟ ان هنا كاينه ديك 12,5 يعني ما بين 10 و 15 تو سامبلومون. كنحددها غرافيكمون. نورمالمون هاد التمرين هذا خصو يتخدم على بابي مليمتري. دونك كندير لا بروجيكسيون ايسي على لا كورب وكنشوف كندير اسقاط تو سامبلومون بسيط. سي اون ميثود غرافيك وكنسقط هنايا وكنشوف شحال من سيلول لي دونك غرافيكمون لا كونسونطراسيون ايزوتونيك غير من هنا. فوالا. دونك اوتوماتيكمون لا كونسونطراسيون ايزوتونيك جايني ما بين 0,30 و 0,40. دونك لا كونسونطراسيون ايزوتونيك يعني في هذه الحاله لو نومبر دي سيلول بلاسموليزي كيساوي لو نومبر ديال لي سيلول تيرجيسونت. دونك لا كونسونطراسيون ايزوتونيك
تقريبا 0. دونك إلا ردينا البال هنا دونك ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 5 6 دونك سي 0,36 mol par litre tout simplement. Donc il y a la concentration isotonique. Alors il a خدينا واحد tube comme ça. هنا غنديرو واحد الممبران سيمي بيرميابل، يعني كيخلي غير السولفون هو اللي يدوز. دونك هنا ان ممبران سيمي بيرميابل. ناخدو بار اكزومبل هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 par exemple. On a 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك الى عقلتو شحال من حبه كاينه هنا 1 2 6 7 8 9 10 11 12 13 14. دونك هنا كاين 14. هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك هذه ليطا. لاحظوا معايا شنو غيطرا. هنا نقولوا انه كاين اش دوزو مثلا سولفون، كنديروها بشي نقيطات صغيورين. هادو اللي بالزرق هما السولفون الماء. نحاول نلونكم صا شنو كنقصدوا بلا بريسيون اوسموتيك. الا لاحظتوا دابا الا قسمنا هاد الجهه على جوج، نقولوا واحد الجهه بالاحمر نقسموا هادي كوم سا. لاحظوا معايا الجهه الحمراء والجهه الخضراء. شنو الفرق ما بين الجهه الحمراء والجهه الخضراء؟ اول حاجه كنلاحظ ان ils ont le même volume. دونك نسمي هذه V1 وهذه V2. donc on remarque bien que V1 égale à V2. donc ils ont le même volume. en ce qui concerne le nombre دابا اجينا للحساب. لو نومبر دو مول داكشي علاش درت لكم نقيطات هنايا. شحال لقينا من نقطه في الجهه الخضراء 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 14 دونك 14. وشحال لقينا من نقطه في الجهه الحمراء هي لو نومبر 10. نقولوا ان 14 مول وهنا 10 مول. alors شنو كنلاحظوا هنا؟ il y a une différence de quoi ils ont le même volume mais ils ne diffèrent que par le nombre. c'est-à-dire فاش كاين الاختلاف في الاصل شكون هي العلاقه اللي كتجمع لو نومبر مع لو فوليوم؟ هي لا كونسونطراسيون. très bien. donc la concentration هنا شحال غنلقاو فيها؟ هي n نسميها m2 مع sur v2. وهنا شحال كتساوي لا كونسونطراسيون؟ دونك هادي نسميها لا كونسونطراسيون C2 وهادي نسميها لا كونسونطراسيون C1. شحال كتساوي C1؟ هي N1 ياك sur V1 sur V1. alors imaginons بغينا نيكيليبريو هاد
لي كونسونطراسيون شنو هو الحل؟ شنو هو الحل في نظركم باش نردو؟ بغينا دابا حنا لوبجيكتيف ديالنا هذا هو لا بريسيون اوسموتيك. لا بريسيون اوسموتيك هو اللي كيخلي سي 1 تكون كتساوي سي 2، بغينا نردوهم متساويين. دونك باش نردوهم متساويين شنو هو الحل اللي عندنا؟ في دو غادي يرتفع وفي ان غادي ينخفض. تري بيان، وهذا هو لا بريسيون اوسموتيك تو سامبلومون. بيسكو حنا ما نقدروش ندوزو هاد لي بارتيكول هادو اللي بالاحمر كيتسموا لي سوليتي، يعني الجسم المذاب، وهذا الزرق هذا هو اللي كيتسمى بالسولفون المذيب. دونك بيسكو ما نقدروش ندوزو لي بارتيكول في هذا الممبران سيمي بيرميابل اللي كتشوفوه بالزرق، دونك شكون اللي الحل اللي غيبقى يدوز هو السولفون. فدونك شنو غادي نلاحظوا؟ انه دابا غتقولوا لي منين غيدوز شكون هي الجهه اللي خصنا نزيدوا لها الفوليوم، باش شكون هي الجهه اللي فيها لا كونسونطراسيون كبيره، ياك إلزون لو ميم فوليوم لحد الان؟ سي 2 سي 2 هو اللي خصو يتزاد. دونك كنلاحظوا ان السي 2 شكون اللي كبير بعدا لحد الان؟ دابا شكون اللي كبير، سي 2 ولا سي 1؟ كاين عندكم سي 2 وكاين سي 2 il est supérieur à C1. très bien. حنا بغينا نردو سي 2 ايغال سي 1. دونك شكون هو الفوليوم اللي غنلعبوا عليه، اللي غنلعبوا نقصوه؟ اللي غنقصوه هو في 1. très bien. دونك حنا غادي نقصو في 1 باش يتيكيليبرا. pour équilibrer la concentration on doit diminuer le volume، وهذا الشيء اللي غيعطينا هذه النتيجه هذه tout simplement. دونك هنا غادي نيكزيرسيو واحد لا بريسيون، كون فا اكزيرسي اون بريسيون باش نقصو هاد، ما يبقاش عندنا هاد لا كونسونطراسيون هنا. دونك نقصو الحجم باش نزيدو من بحال اش، بحال اتاي مثلا الا درناه قاصح شنو هو الحل؟ باش كنخفوه كنزيدو ليه الماء باش يولي خفيف. سي بون. القهوه الحليب مثلا كثرنا فيه القهوه، دونك لي بارتيكول د القهوه بزاف، واحد الحجم اللي هو صغير. دونك الا بغيت نخفف لا كونسونطراسيون شنو غادي ندير؟ غادي نزيد تو سامبلومون لو فوليوم. في هذه الحاله هنا غادي نقصوا الفوليوم، داكوغ، يعني غادي نيكزيرسيو واحد لا بريسيون بحيث ان شنو غيطرا السولفون غادي نزيدو الحجم. دونك شكون اللي غنقصو في 1 ياك؟ وشكون هو الحجم اللي غنزيدوه؟ هو في 2 حتى يتيكيليبرا ليا لا كونسونطراسيون تو سامبلومون. وهذه هي لو فينومين اللي كتسمى فوالا، هذا هو المعنى ديال لا بريسيون اوسموتيك. شنو غيطرا؟ كاينه اون ديفيرونس دو كونسونطراسيون. شنو غيطرا الممبران بيرميابل الو؟ دونك لي بارت غادي يدوز. فوالا. دونك شنو كنلاحظوا؟ ان الماء كيدوز مناش من ا لبي. علاش؟ فيغ بي. Très bien. Pour équilibrer quoi? C'est pour équilibrer tout simplement la concentration. Très bien. Alors, l'osmose est le phénomène de diffusion de la matière, caractérisé par le passage des molécules de solvant d'une solution vers une autre à travers de la membrane semi-perméable qui sépare ces deux solutions dont les concentrations en solidité sont différentes. Le transfert global de solvant se fait alors de la solution moins concentrée. عقلوا على هذه. ديما لي ترانسفير كيوقع مناش من لي ميليو موان كونسونطري لاش الميليو بلو concentré. Donc il a moins concentré, cela veut dire que le milieu est moins concentré quand c'est très dilué. Plus concentré quand c'est moins dilué. بالرد ديالها فيه الماء كثير دونك سي ديليي خفيف، فيه الماء قليل واتاي كثير دونك سي كونسونطري. سي بون. Donc ça dépend de la quantité de H2O. Donc automatiquement très dilué. Donc généralement ما غاديش نخدمو غير ب H2O غنقولو السولفون اللي هو المذيب.
دونك سولفون كبير في الدوليي وفي البلو كونسونطري كيدير فيه السولفون فوالا قليل. الوغ ديما عقلوا ان لو ترانسفير ديال السولفون اوتوماتيكمون ملاش غيتحول السولفون من البلايص اللي عندهم للبلايص اللي ما عندهمش. دونك هنا غادي نسميوهم دي بوزيسيون اللي هما ريش، وهنا دي بوزيسيون اللي هما فوالا دي بارتيكول اللي هما بوفر. دونك كنمشي من الغيش للبوفر، بحال قلتو لا شارج نيجاتيف كتمشي عند لا شارج بوزيتيف في لورغانيك في لي ميكانيزم رياكسيونيل. دونك سي توجور الغيش كيمشي عند لو بوفر. نرجعوا لهاد الشيما ديالنا هنايا. دونك شكون هي لا بارتي ريش وشكون هي لا بارتي بوفر؟ دونك كنلاحظ ان هاد لا بارتي اللي هنا سي اون بارتي كي بوفر بيان سور اون كوا اون سولفون، يعني سي اون بارتي اللي هي لا كونسونطراسيون ديالها طالعه، وهاد لا بارتي سي اون بارتي اللي لا كونسونطراسيون ديالها هابطه. دونك شنو غيطرا السولفون؟ تو سامبلومون كي ديبلاصا ليا من البلاصه اللي فيها الكونسونطراسيون هابطه للبلاصه اللي فيها الكونسونطراسيون طالعه، يعني كيتبع ليا لا كونسونطراسيون فين ما تسد. تو سامبلومون هذا هو لوسموز. دونك ملي كنهضروا على ان ميليو موان كونسونطري هذا هو اللي كنقصدوا به الايبوتونيك، و بلي كونسونطري هو اللي كنقصدوا به الايبر تونيك. باش عقلوا على هذا ايبر، فاش كنقولوا ايبر امبورطون مثلا يعني مهم بزاف، ايبر بحال سوبر داكوغ يعني كتير، ايبر امبورطون يعني كتير، يعني des solutions des milieux les moins concentrés vers les milieux les plus concentrés jusqu'à l'équilibre du milieu. donc فاش كنيكيليبريو هنا كنطيحوا في ايزوتونيك tout simplement. une fois كنريغليو لا كونسونطراسيون كنطيحوا في ان milieu ايزوتونيك. بقى لنا دابا نشرحوا شنو هو لا بريسيون osmotique. donc tout simplement شنو هو لا بريسيون osmotique؟ La pression osmotique est par définition la pression qu'il faudrait exercer sur une solution pour l'amener à un état d'équilibre. Absence de flux net avec le solvant dont elle est séparée par une membrane perméable. Donc هنايا عندنا الا لاحظتوا معايا عندنا جوج ديال لي بارتي. دونك اوتوماتيكمون باش نهبط هاد الجهه هادي خصني نيكزيرسي عليها اون بريسيون. داك البريسيون اللي كان اكزيرسي على هاد الليكيد باش كيهبط لتحت هو اللي كيتسمى لا بريسيون اوسموتيك. علاش كان بريسي هاد الليكيد هذا؟ كان بريسي تو سامبلومون هاد البريسيون هذا عنده واحد العلاقه مع لا هوتور. sachant bien que lorsqu'on parle de la pression, donc ملي كنهضروا على لا بريسيون هو غو مرتبط بلا ماس فولوميك، مرتبط بلا لاكسيليراسيون د لا بوزونتور جي، ومرتبط بلا هوتور اش. دونك كاين ثلاثه ديال لي فاكتور اللي كيأثروا ليا على لا بريسيون. دونك lorsqu'on parle de la pression عندي ثلاثه ديال العوامل كيأثروا عليه. شكون هما هاد ثلاثه العوامل؟ كنجمعهم في ايكواسيون وحده. اولا لا ماس فولوميك. ملي كنهضروا على لا ماس فولوميك هنا كنهضروا على الكتله الحجميه، ملي كنهضروا على لا دونسيتي داكوغ، باسكو كاينه واحد العلاقه بين لا دونسيتي ولا ماس فولوميك. كنقارنوا لا دونسيتي هي لا ماس فولوميك ديال واحد ليشونتيون، كنقارنوها تو سامبلومون مع لا ماس فولوميك ديال لو. دونك لا ماس فولوميك غو هي تو سامبلومون la masse divisée par le volume. باش نيكيليبري لي كونسونطراسيون خصني نيكزيرسي كوا؟ خصني نيكزيرسي اون بريسيون. ça marche. دونك غادي نيكزيرسي اون بريسيون على هاد لا بارتي، سيتادير كو غادي نبريسي هاد الليكيد هذا. ملي غنبريسي شنو غيطرا؟ غيرتفع. دونك بحال ضغطت من هاد الجهه هادي، دونك اوتوماتيكمون هنا غادي تزاد الفوليوم. فكنبريسي بواحد المسافه، بواحد لا ديفيرونس ديال بواحد لا هوتور اللي كنسميوه دلتا اش. هنا فقط كنت كنشرح شنو هو لا بريسيون. البريسيون راه عنده علاقه بلا ماس فولوميك، عنده علاقه بالاكسيليراسيون دو لا بوزونتور جي،
دونك اكسيليراسيون شده الثقاله بيان سور باش غنهبط هذا لتحت راه خصو يخضع لواحد لا فورس واحد لو بوا داكوغ دونك كنقولوا ان بي ايغال ام جي سي بون دونك بحال خصو يخضع لواحد الجاذبيه وهاد الجاذبيه هذه مرتبطه بواحد لا هوتور تو سامبلومون بغيت نشرح لكم غير هاد العلاقه هذه لان غنحتاجوها في الكالكول بي ايغال غو فوا جي فوا اش دونك شنو الا خدينا مثلا قداش ما ارتفع هاد لا هوتور اش قداش ما شنو غيطرى لا بريسيون ولا قداش ما بريسيت مزيان قداش ما هاد المسافه اش غتزيد تصغر سي بون هذه الاولى قداش ما كانت جي كبيره داكوغ قداش ما شنو غيطرى البريسيون حتى هو غادي يتزاد تو سامبلومون وقداش ما لا ماس فوليوميك مثلا لا ماس فوليوميك شكون اللي كبيره لا ماس فوليوميك ديالو الماء ولا الزيت دونك هادشي علاش كنلقاو ان الماء كيكون لتحت الاش دوزو كيكون لتحت والزيت كتكون الفوق tout simplement c'est une question de masse volumique donc هنا l'huile donc celui qui possède la masse volumique la plus importante هو اللي كيكون au-dessus لانه كيخضع لواحد القوه جي اللي هي كبيره بالمقارنه مع les autres voilà donc la pression osmotique c'est la pression qu'il faudrait exercer sur une solution pour l'amener à l'état d'équilibre. Voilà, donc en ce qui concerne la pression osmotique. Maintenant, nous نرجعوا l'exercice ديالنا. Donc, sachant voilà, donc c'est bon. Donc la pression osmotique, شحال كيساوي P تساوي 10 à la puissance 5 fois R, constante des gaz parfait, fois la température, fois la concentration. Donc كيفاش غادي نحسبوا هاد la pression. Alors شكون اللي عندها une idée comment on peut calculer la pression osmotique اش من concentration باش غنخدموا La concentration molaire. Oui, la concentration molaire. دونك شنو هي العلاقه اللي غادي نطبقوها ما جاوبش على هذا السؤال هذا في الكوريكسيون ياك شنو هي هاد السي اللي غنخدموا بها داكشي باش قلت لكم قبيله الا غلطنا في السي راه غنغلطوا في الاسئله اللي من موراها السي سي لا كونسونطراسيون ديالاش باش نشوف واش فهمنا لا كونسونطراسيون واش فهمنا شنو هو البريسيون اوسموتيك ولا لا هادي شنو هي لا كونسونطراسيون équilibré ياك
شحال هي لا كونسونطراسيون ايكيليبري اللي لقينا؟ يعني ملي كنهضروا على اون كونسونطراسيون ايكيليبري كنهضروا على الميليو كيفاش خصو يكون ايزوتونيك. هي لا كونسونطراسيون اللي حسبنا قبيله، شحال لقينا فيها؟ 0, combien؟ Oui. 0,36 oui mol par litre. Et voilà, donc غادي نجي ندير application numérique. Pi égale 10 à la puissance 5. Je remplace R voilà litre 0,082 multiplié par la température. La température شحال هي؟ شحال عطينا في la température ديال 17 ياك؟ donc 17 plus 200 plus moins يعني moins 260 pardon ماشي moins plus parce qu'on a 9 degrés. Donc 17 plus 273 multiplié par C. Chalier C. Donc nous allons remplacer C, c'est la concentration isotonique. Donc c'est 0,36. Donc la pression osmotique donc شنو غادي نديرو في l'unité هنايا؟ دونك اوتوماتيكمون ملي خدينا الار بويسكو خدينا الار باش خدينا الار بالليتر ياك، شكون اللي كيتماشى مع الليتر في لا كونستانت دي غاز بارفي؟ هو لاتموسفير. فوالا فوالا دونك هادي هي الريزولتا ديال لا بريسيون osmotique. Et nous allons passer maintenant à la question suivante. Il y a une question très intéressante. Quelle serait la concentration massique d'une solution de chlorure de sodium isotonique aux cellules de Tillip? Donc, ملي كنهضروا على chlorure de sodium طبعا عندنا السكروز، كاين عندنا السكروز وكاين عندنا كلورور دو صوديوم. هنا لا ناتور ديال لا ليزون اللي كتكون مثلا السكروز شنو هي لا ستركتور ديالو؟ C12H22O11. C12H22O11. Chlorure de sodium, la structure ديالو هو NaCl. دونك شنو هي لا ديفيرونس ما بين السكروز
و NaCl. السكروز il est non ionisé, ما كيتيونيجاش. Le NaCl ou la chlorure de sodium il est ionisé. وكاع كيما شفنا في S3 il fait partie des cristaux ioniques. شنو كنقصدو بإيونيزي؟ c'est-à-dire que NaCl كتفرق لجوج ديال لي زيون Na plus Cl-. Et donc هذا التفريق هذا هو اللي غينتج عليه واحد الفرق. شي باش قالنا qu'il serait la concentration massique d'une solution de chlorure de sodium isotonique. وسطروا على ديك isotonique. دابا لقينا لا concentration isotonique قبيله. لقينا لا concentration isotonique ديال السكروز. شحال لقينا فيها؟ سي isotonique ديال السكروز molaire c'est 0,36. Bien sûr. Mol par litre. Donc il a بغينا نحسبوا la concentration massique CM شحال غتساوي لينا 0, donc on doit pour calculer la concentration massique ديما كنرجع لهاد العلاقه هادي C inservé donc petit m on v donc هادي هي C prime sur m, donc C prime égale C fois m, donc C pardon Cm هادي donc Cm sur m. Alors Cm égale C fois m. Donc شحال هي la concentration massique هي 0,36 نضربوها في شحال؟ شحال هي لا ماس مولار؟ فكروني بلا ماس مولار ديال السكروز. Très bien. Donc 342. دونك غتقولوا لي شحال كتساوي هاد السي ام اللي غنضربوها 342 فاصله شحال؟ فاصلة 3. فاصله 3 سي بون. الوغ 0,36 342.3 شحال غتعطيكم؟ 123.12. 123.12. Très bien. Donc 123.12. L'unité غتكون هي الغرام بار لتر. هنا حسبنا لا concentration massique ديال السكروز. Donc هذا il est non ionisé et puisqu'il est non ionisé هادشي علاش قالنا il ne se divise pas. Par contre هذا il est ionisé donc il se divise. Il se divise en deux. Et c'est pour cette raison que nous rendons la concentration molaire ديالو غتكون هي la concentration molaire, la concentration massique ديال السكروز divisé par 2 لانه كيتقسم لينا لجوج ديال لي زيون وبالتالي la concentration molaire ديالو غتكون كتساوي massique pardon هي 123,2 divisé par 2. Donc sa concentration massique isotonique هي هذه. Donc s'il vous plaît شحال لقيتو فيها؟ زيرو فيرغول 0,18. Très bien. واش متأكدين 0,18؟ 61.56. فوالا.
l'unité. 61,56. Voilà, 61,56 grammes par litre. نسينا هنايا باردون، راه ارتكبنا واحد الغلط هنايا. خصنا نورمالمون نخدمو بلا كونسونطراسيون مولير. عرفتو علاش؟ لان الكلورير دو صوديوم، ردوا البال لهاد ليرور، الام ان ا سي ال راه مختلفه لا ماس ديالو، ماشي هي لا ماس مولير ديال السكروز. دونك شنو غادي نديرو حنا؟ غنخدمو غير بلا كونسونطراسيون مولير. دونك غادي نخدمو بلا كونسونطراسيون مولير. دونك غادي نشدو لا كونسونطراسيون مولير ونقسموها على جوج تو سامبلومون. دونك هي شحال؟ 0,36 ديفيزي بار 2 شحال كتساوي؟ شحال هي 0,36 ديفيزي بار 2؟ 0, combien؟ 18. فوالا 0,18 مول بار لتر. دونك شنو غنديرو لهاد 0,18 غنحولوها لاش؟ غنحولوها لكونسونطراسيون. هادي كونسونطراسيون مولير، غنحولوها لكونسونطراسيون ماسيك. دونك هي 0,18 فاش غنضربوها باش نحولوها لماسيك؟ غنضربوها في لا ماس مولير ديالاش؟ ديال NaCl. دونك هي 0,18 multiplié par la masse de NaCl شحال هي؟ دونك Na عندها 23 plus 35,5 اللي هي شحال؟ 58,5. دونك ف 58,5. دونك لا كونسونطراسيون ماسيك شحال كتساوي؟ وي 10, 105,3. لا راه 0,18 multiplié par 58,5 شحال؟ 10, combien؟ 0,5. فوالا